L'ambiance. هو هذا البراد. الله على صندوق. اليوم ان شاء الله شجر ديال الاركان. Hello، كي دايرين؟ Ça va؟ غبرت عليكم شحال هادي، ما صورت شي فيديو ولا شي vlog، ولكن اليوم ما كنتش ناوي vraiment نصور. زعما في الصيف قلت نستريح شويه، ولكن هاد البلاصة ما يمكنش ما تصورش. C'est magnifique، c'est magnifique. عجبني بزاف واحد البلاصة انا حدا ما بين ميرلفت واكلو وتيزنيت وداكشي. المهم اللي متبعني شحال هادي كيعرفني كنموت على tout ce qui est عروبيه وبلاد وداكشي، دوك الاجواء كيعجبوني. Et du coup on a décidé مع مسيو ان on fait découvrir للدراري وليداتنا بزاف المناطق من المغرب. Donc كل مرة كنديهم. السيمانة اللي فاتت ديتهم لدكاله، d'ailleurs صورت لكم غير واحد المقطع، mais après صافي عييت، كنت نصور لكم un vlog. واليوم جبتهم لهاد المنطقة و tellement c'est tellement apaisant، tellement زوين المنظر اللي كنشوف. Je me suis dit ضروري ندير un vlog، حيت عرفتي واحد المناظر غنقلب ونوريكم. عرفتي هكا الجبال والشجر ديال الاركان، c'est une thérapie وحق الله. واللي زوين c'est que حداك اكلو يا البحر، حداك تيزنيت. المهم غندير معكم un vlog غادي يكون غزال ان شاء الله. نوريكم بعدا المنظر اللي مقابل معايا ونرجعوا نشدو ensemble الطريق. شفتو de quoi je parle؟ C'est tellement apaisant. هذا المنظر هذا اللي قدامك، الشجر وهاد الدويره وهاد الجبال، منظر جميل جدا. وشوفوا هنا عاوتاني، شوفوا هادوك الشجيرات ديال الاركان. شوفوا شوفوا شوفوا، تبارك الله ما شاء الله. شوفوا على جبال ما شاء الله، سبحان يا ربي. واحد الشمس، استنى نوريكم الشمس، parce que دابا يلاه 10:30، وشوفوا تبارك الله الشمس حارقه. وهنا صلينا الفجر وشدينا الطريق، ما حد يكون الحال باقي بارد، direction اكادير. ودابا جينا هذاك parc ديال les crocodiles. ديما كنت كنبغي نجي ليه الدراري، mais c'était pas prévu، mais bon. Pour les tarifs هما هادو. انا فاش دخلت ليه جيت comme بدوي في باريس، tellement هادوك les crocodiles كانوا immobiles. كنقول لراجلي راه des statues هادو، قول ما يمكنش. عرفتي كانوا كثار وما كيتحركوش. Je me suis dit impossible يكونوا زعما ديال بصح، mais في الاخر كانوا نيت ديال بصح. Vraiment زوين le parc، mais ما تمشيوش ليه في الشمس بحال اللي درنا حنا، وتمشي ليه ماشي وتمشي ليه مثلا في وسط العام تكون برد الحال، وفي العشية surtout. Par contre كاين بزاف في اكادير. بعد ما سالينا بال parc شدينا الطريق غنمشيو ناكلو الحوت عند بيسكا اينو. قلبت في انترنت لقيتو le meilleur، effectivement c'était trop bon. Imaginez هادشي كامل شي 380 درهم، c'était frais، c'était bon، c'était excellent. صافي من مورا هاد la pause هادي اللي درنا في اكادير استريحينا وشدينا الطريق la destination finale. هنا بدا كيبانوا لي المعالم ديال البليصه، داكشي شحال زوين، والقصيبات والجبال، c'était magnifique. بعد ما وصلنا تبارك الله on a bien mangé، استراحينا وجلست نستمتع بداك الصوت ديال الليل كيكون زوين في البلاد، باش نوجدوا ال lendemain ان شاء الله. صباح دابا نمشيو نقلبوا على شي كر. اولو هادي زوينة. شوفوا تبارك الله شحال زوينة. حنا دابا غادي نشدو الطريق ان شاء الله للبحر ديال اكلو، واخا قال لي ماشي زوين pour العومان، mais bon à découvrir. هو هذا اللي كنت نقلب عليه. ديكم معايا الاكلو. شوف على السما، شوف ما كاينش les nuages كاع، zéro nuage. المغرب. جاني بحال هنا بحال هذا، داكشي ديال اصيلة et compagnie، شو سميتو واحد البلاصة مولاي بوسلهام. سلم على الخير. ندمني ما عرفتش تسمعوني ولا لا، حيت ديشارجات ليا الكاميرا كنصورها بالتليفون. عرفتي قلت لكم واحد التبحيره، واحد التبحيره، واخا يقول لك اكلو زعما البحر ديالو خطير وداكشي، mais ça va زعما l'Atlantique عادي. شوفوا على منظر الجامع مع اليوم الجمعة، واحد المنظر magnifique. دابا طلعوا يجيبوا لينا des sandwichs ناكلو، والعشيه نديكم معايا نتساراو في اكلو تيزنيت وداكشي البلاصة ديال الفضايتو. حبيت انا هاد la région، اول مرة غنمشي لها. شوف المهم انا عمري مشيت لديك البلايص، ما عرفتش زاكينتوس ولا شنو في la Grèce. Mais جاني والله الا le même principe، الماء اللون ديالو زوين و des grottes هكا لداخلين فنين. نقلب لكم الكاميرا تشوفوا les grottes de quoi je parle. Il y a des grottes هنايا carrément. رجعنا من البحر، عرفتي داك البحر رجعت فيا داك العيا ديال فاش كنا صغار، عرفتي ديك la bonne fatigue ملي كترجعي من البحر، c'est exactement ça. دابا لقيت انا غنشدو الطريق نرجعو لتيزنيت، بغيت نمشي للقصريه ديال النقره، واخا تعطلنا شوية j'ai l'impression، اسمع ولادي تعطلنا شوية ولكن tranquille. مازال سولنا واحد السيدة قالت لك لا كيبقاو حالين. شوفوا على منظر carte postale اختي، انا حبيت le sud du Maroc، حبيته بزاف، عمرني وصلت لهادشي. انا حدي اكادير، grand max اكادير. Là c'est قربنا القلميم، قربنا الميرلفت، سيدي افني et tout. Magnifique magnifique، des paysages ديال de malade وحق الله سبحان الله. زعما والله العظيم الا مغربنا فيه اماكن رائعة رائعة جدا. Bref نديكم معايا نشوفوا القصاريه ديال الفضة وداكشي التقليدي ديال تيزنيت. C'est beau. Bon. دوك النبالات داكشي هذا هذا قدام كله الخنجر والخلاله. دابا دوك كيتحكوا كيرجعوا بيضين لا؟ الجرام تا هو في الجرام بحال الذهب ولا زعما تا هو كتعبروا بالجرامات ولا بالموديل؟ هادي فنه فنه. شحال ديال الجرام ديال النقره دابا؟ كيبدا من 50 الفوق. 50 درهم. تبارك الله على الصندوق شحال غزال. شوفي المقارج هذا البراد، شي تبارك الله. هذا ما عرفتش سميتو، المرجان ولا ما عرفتش، ال corail داك الغوج. شوف هاد الخضرة حتى هي زوينة، هادي فنه. ماشي الماركة هاد الماركة هاد. صباح النور، كي دايرين؟ Ça va، لاباس عليكم؟ المهم c'est la deuxième journée ان شاء الله ديال ال séjour. اليوم غادي نمشيو البارح هذيك ما عاودتش je vous ai pas repris من مورا ما مشينا للقصريه ديال اللوبان، parce que صافي j'étais KO، عرفتي ديك la bonne fatigue ديال البحر، ما لقيتش grand chose، كنت باغا ناخذ les rivières وداكشي. Bref اليوم ان شاء الله غادي نمشيو نكتشفوا بحر جديد، ان شاء الله الجزيرة. المهم كيف قلت لكم انا اول مرة غادي نشوف هاد les plages ديال le sud داكشي، et franchement c'est magnifique. On va passer ان شاء الله باذن الله une bonne journée، دخلونا الدراري بسلامتهم ونكتشفوا بلايص جداد ونديكم معايا. وصلنا للجزيرة. Je sais pas واش غتسمعوني مزيان ولا، parce que نسيت ما درتش ال micro. Franchement le cadre il est sympa، mais البحر ما عجبنيش بزاف، parce que كتبقاي تمشي شحال وما كاينش الغرق، ما عندكش فين تعومي، كله رملة، ما لقيتش فين نعوم، وبارد بارد بزاف. Je préfère ديال اكلو، واخا وصلوني بزاف ديال les messages على ان ديال اكلو il faut être prudent. ما ساهلش وداك الشيء زعما غدار البحر ديالو. Mais عجبني اكلو، mais le cadre il est très très sympa. هكا كاين عندك هاد الحجر الكبير، les falaises من وراك، و mais فيما كدوري كتلقايهم والبحر قدامك، c'est magnifique. Mais كيف قلت لكم بزاف ديال les inconvénients. اول حاجة البلاصه، ما كاينش parking à côté. الا ما جيتيش بكري بكري خصك تباركي الفوق وتهبطي على رجليك. Deuxième chose، il y a du monde، ماشي كاع خاوي. المهم كاينه بلاصة كتلقايها عامرة، بلاصة خاويه. وثلاث الحاجة الثالثة c'est que العومان ما جانيش، c'est pas très agréable. C'est pour الدراري الصغار، oui، t'es tranquille، لحقاش كاين غير رمله. Mais انت لا بغيتي تعومي تعومي، ما كاينش، ما بقيتش فين تعوم. هادشي اللي كاين، mais sinon le cadre très très sympa. فين؟ C'est vrai، شنو ما دوزت بزاف ولا شنو؟ اخيرا لقينا ديك الحجرة العجيبة ديال الجزيره، ولكن راه y a du monde، je pense الناس كلشي كيجي باش هي هادي. Y a du monde، كيبغيو الناس يتصوروا داكشي. ايوا حنا نمشيو نكتشفوها. عرفتي كاين فيها l'ambiance، je pense كاين اللي كيغنيو يا لي. انا نصور لكم كلشي، on dirait طريف من الجامع الفنا. Mais سبحان الله، c'est très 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 joli، عجبني بزاف الحال. هذيك الصغيرة. المهم من مورا هاد la journée ديال الجزيرة، استنتاج هو ما تمشيوش عافاكم. هي زوينه، البحر زوين، هذوك les falaises اللي كاينين زوينين وكلشي، ولكن l'accès ليها c'est catastrophique. فين هو هذا الميكرو؟ قلت لكم l'accès ليها il est catastrophique. علاش؟ لحقاش كاينه طريق ضيقه وكيهبطوا منها les voitures وكيطلعوا منها les voitures، وكاين parking وقيلا شي deux parkings، ياك كاين شي deux parkings وكاينين الفوق. Ça veut dire كتخصك تحطي و tu vas galérer باش تنزلي، surtout مع الدراري وداكشي. ما عجبتنيش وعامره. الا كنتي peut-être تمشي الصباح بكري وتلقاي كيفاش دوزي كلشي، OK، mais sinon c'est attends ولدي attends. Sinon ما خيرها بلا ما تدخلي لداخل et tout. اكلو زوين، tranquille، l'accès ليه ساهل وكلشي. وهذا هو الاستنتاج ديالي ديال اليوم على الجزيره. بغيت انا نتابع هادوك، ماش كيبان لكم ولا لا؟ هنا كاينين شي خريفات وشي معيزات، ولكن je pense صافي غادي يدخلوا دابا. المهم انا هذا قاطعه، ما عرفتش ديك واش مرا ولا راجل، والله ما عرفت اللي كيسرحوا، ما غيفهموا والو. نبان لهم بالكاميرا. انا باغا نتمشى في هاد البلايص tellement زوينين. شوف شوف المنظر زعما، شوف ما شاء الله شحال زوينين، magnifique، تبارك الله. وهنا عشيوتنا درنا الحوت مشوي وشليضات وداك الشيء، ونقول لكم je vous reprends demain ان شاء الله. Fait qu'elle est là-haut là-bas. اليوم le troisième jour، je reprends من le Nid d'Aigle، واحد le café restaurant auberge واعر. المهم غنزرب عليكم نوريكم le coucher de soleil دغيا باش نوريكم الداخل كيفاش داير. مشينا للميرلفت، من وراها جينا ناخذ ال goûter. C'est magnifique، واخا الطريق كتخلع، باقا فيه الخلعة ديال البحر. Très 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 auberge، en même temps تقدروا ديروا فيه ال parapente وكاين café restaurant، c'est très joli. Partager معكم كليسه. وقبل ما نسالي معكم la vidéo اللي j'espère تكون عجباتكم، بغيت ن partager معكم هاد المحل هذا كيبيع املو والعسل واركان، واخا اركان ما كاينش، قليل بزاف وغالي. هو كاين في داك ال marché ديال في تيزني، سميتو marché ديال التمر. انا خليت لكم السمية ديالو و les informations. Vraiment خديت من عنده. دابا انا كندير لكم voix off من الدار من كازا، جربت داك الشيء كان غزال. ايوا pour finir la vidéo، جينا لتمراخت، كي دي تمراخت دي مبينينات ديال البلاد.